يلا. على شفة هاي. هاي وحسين مو يوم العاشر. يلا يلا. يوم التاسع. الأربعين. ها سامعتي. ما بسامعين. احنا ما سمعناها لعد. هاي الحان الجدة. يلا يلا. يلا حسين بعودي. يوم عاشر. حسين مو عاشر ويوم الأربعين. حسين منهج درسوه للمؤمنين. ايه. حسين لا تمشي بطريقة وانت غاطس بالحرام. لا. حسين ما يريد اللي يجي له وهو ما عنده التزام. ايه صح لسانك. حسين مو ناح وبكي. لا. وحسين مو بس بالحكي. لا. وحسين مو ياهو اللي يجي. ايه. وحسين كون بدربه تمشي ودربه مو قصد المصير. لك ونه. حسين كون تصير مثله ومثل انصاره تصير. ايه. حسين لا تمشي لساير وانت ما عندك ضمير. ايه. حسين لا تلهج باسمه وانت ما تساعد فقير. ايه والله. انت تعرف يا حسين ايش تعني هاي؟ هاي معناها صلاتك لا تفوت. هاي معناها زكاتك لا تموت. ايه. هاي معناها على امك ابد لا ترفع الصوت. لا. حسين مو عاشر يوم الأربعين. لبس روحك والعقل لبس عفاف. لا تجين حسين وانت بلا حجاب. خلي بالك من تجين الكربلة. ايه. حسين ما يريدك تجين مكحلة. والما عرف خلي ينتبه شنو الحسين. حسين مو عاشر يوم الأربعين. حسين منهج درسوه للمؤمنين. صلى على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.